ومدى يخلص المكان، مدى يخلص يا ناس، يا عالم، يا ناس اللي قاعدين بالبيت. اللي يجي هنا خلي يحسب حسابه، حينغسل من فوق لجوا. الموبايل دير بالكم عليه. هذا المكان تجون به الظهر اقل شيء، تمام؟ غداكم وياكم. تطبون اول شيء للوادي ساعة، تاخذون جولة، بعدين ترجعون تبدلون هدومكم وتغسلون وتقعدون تشوون وتتغدون. ملاحظة مهمة يا اخوان، ما ادري الكاميرا تصور ولا ما تصور. ملاحظة مهمة، يجي لهذا المكان لازم يكون جايب هدوم وياه، لازم، لان حطب راح تنغسل من فوق لجوا، ردت ولا ما ردت.